يعني بعد ما كان كاس العالم بالجيب تخسره، تخسر ويا فلسطين، ايش بقى لك انت؟ لو بس عابر فلسطين كاس العالم بالجيب، ما بقى لك غير برازيل، ارجنتين، اسبانيا، فرنسا، المانيا. شنو الفرق ضعيفة هاي؟ وين ما اروح اني يلحقني انشيلوتي، يقول لك انت شنو تجيب وتكون بالمدافعين؟ هذا كاساس مدرب ايش؟ بالقران طليان اثنين ما سرحه، هو وانشيلوتي يلزمكم وسيميونه جعصكم جعص، ولكم شنو هذا الدفاع؟ اهلي يجي نزل دفاع، فلش الفريق تفليش، حتى من الجمهور راد ينزل يدافعون على اليمن ويا مدى تلعب. رحمة دينك كانك انشيلوتي، وين ما اروح الحق انشيلوتي. تشكيلتك غلط، تبديلاتك غلط، جايب لي وين ماكو واحد عاطل يضرب نرجيله ويسهر هنا، هاي يسهرون هنا بالمرديان، وين ماكو واحد واسطه لك. هذا منتخب هذا؟ ما تشوفوني انا ما مدوخ نفسي وما باع المنتخب. ماكو شيء اسمه منتخب، ماكو شيء اسمه طوبة، ماكو باصات، ماكو حلول، ماكو مهارة، ماكو اي شيء يوحي انه هاي كرة قدم. هذا هو المنتخب. اغلب لاعبينك جايين بالواسطات، هذا ابوي داوم بفلان مكان، هذا عمه مدري منو، هذا خاله مدري منو، هذا اخوه كان لاعب. كلهم لاعبينك وحتى كبار بالعمر يصغرون مواليدهم ولا حظ ولا دبان. شو ترجى من منتخب مدربه اسمه كساس؟ انا اعرف هذا الاسم مال ملابس داخلية مو مال مدرب. ترى ولد الصفري.